السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو سنتعرف على 10 حلول ممتازة لمن يريدون وضع حد لمشكلة الشاخر. يتغلب الحب على كل الصعوبات، فيكسر الحواجز ويحرك الجبال ويعبر المحيطات ويغير الحياة. فما من شيء لا يمكن للحب تجاوزه باستثناء الشاخر، وهو ثالث أكثر الأسباب شيوعا وراء حالات الطلاق في الولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا. ومن أجل أولئك الذين يشخرون، أولئك الذين يتشاركون السرير مع شخص يشخر، حضرنا لكم في قناة قوة فكرة بعض الإرشادات والخدع التي يمكنكم من خلالها تجاوز هذه العادة المزعجة، وبأن تتمتعوا مع شريككم الذي عانى معكم كثيرا بأن يحظى بنوم جيد. النصيحة الأولى: نم على جانبك. فعندما تنام على ظهرك فإن قاعدة لسانك وحلقك تتداعى إلى خلف جدار حلقك، مما يعيق التنفس وبالتالي يتسبب بأصوات الشخير مزعجة. لذلك إن نمت على جانب واحد فقد يساعدك ذلك في إبقاء حلقك مفتوحا ويقلل فرصة إصدارك للأصوات، أقصد هنا أصوات الشخير. ثانيا، حاول أن تقوم بتخسيس وزنك، وهذه النقطة مشابهة لسابقتها. فإن كنت سمينا فإن وضعية جسمك ورقبتك ستسد مجاري الهواء مسببة صوت الشخير. ثالثا، نظف أنفك جيدا قبل النوم، فغالبا ما يتسبب التنفس عن طريق الفم في حدوث الشخير. لذلك من الجيد أن تحاول التنفس من خلال أنفك، ويجب أن تقوم بتنظيف أنفك جيدا وأن تستخدم بعض بخاخات الأنف لتنظيف الممرات الهوائية قبل النوم إن لزم الأمر بطبيعة الحال، علما بأن هذا سيؤثر عليك إيجابيا من ناحية أخرى، وهي أن جودة نومك ستصبح أفضل أيضا. رابعا، استخدم أشرطة الأنف. فإن كان سبب شخيرك أو شخير شريكك هو استيقان الأنف، فبإمكانكما استخدام أشرطة أنف خاصة تساعد في رفع وفتح الممرات الأنفية وتحسين التنفس والتقليل والتخلص من الشخير. خامسا، عالج انحراف الحاجز الأنفي أو التهاب الأنف أو أي مشكلة طبية أخرى تعاني منها. إن لم تنفعك أي من هذه الوسائل فاذهب إلى الطبيب، قد يكون حاجز أنفك ملتويا أو لديك التهابات مزمنة في الجيوب الأنفية أو تكيسات أو غيرها من المشاكل الطبية، ويمكن لطبيبك أن يقترح عليك كيفية علاجها. سادسا، أغلق أذنيك. إن لم تنجح أي طريقة ولا يقبل شريكك بالعلاج، فأحد الخيارات التي يمكنك اللجوء إليها هي استخدام سدادات أذن لتساعدك على النوم، لكن لا تستخدمها يوميا حتى تعطي أذنيك بعض الراحة. سابعا، علاجات طبيعية. فهناك العديد من مضادات الهستامين الطبيعية مثل نبات القراص الذي قد يساعد في التخفيف من الشخير. فضع كوبا من أوراق نبات القراص المجففة في كوبين من الماء المغلي لمدة ما بين 10 إلى 15 دقيقة، كما أن غرغرة شاي النعناع قبل النوم تساعد أيضا في مقاومة حساسيتك. ثامنا، نظف المنزل جيدا. فتعتبر الحساسية أيضا من الأسباب الرئيسية وراء الشخير، ولهذا من المهم تنظيف البيت جيدا بين الحين والآخر، وخصوصا غرفة النوم. فأكنس الأرض واغسل الستائر والملاءات والزوايا. تاسعا، راقب حميتك. تجنب تناول الوجبات الدسمة أو المشروبات الكحولية قبل النوم. الكحول يرخي عضلات حلقك مما يزيد من فرصة شخيرك. عاشرا، نم في غرفة منفصلة عن شريكك. قد تبدو هذه الفكرة غير منطقية قليلا، لكنها طريقة فعالة ليحظى كل منكما بساعة أكثر من النوم الهانئ وتكون أكثر نشاطا في اليوم التالي. فهناك بديل آخر وهو النوم على جوانب متعاكسة على السرير، فيكون رأس أحدكما عند قدمي الآخر. ولا تيأس إن لم تفلح معك أي من الطرق السابقة، وهناك دائما فرص بأن تعتاد على أصوات الشخير الصادرة من شريكك وتصبح أساسية لك حتى تنام. إذا كانت هذه حلقة اليوم، أتمنى أن تكون قد نالت إعجابكم. إذا كان لكم أي سؤال أو استفسار لا تترددوا في طرحه في التعليق، وشكرا.